انت؟ شو في؟ لك ابو بدر كان طلع على السطوح بدون ما يقول دستور وكشف حريم البيت بالقرعة. شو عم تحكي؟ يا بدر يا كلب يا واطي. خير خير خير، شو في شو في؟ ولك بتعرف شو ديتا هي يا واطي؟ ولك هي ديتا. لك شو ما جنوا حريمي؟ ما سمعتي حمول يا الله. هذا انا سمعتها، بس يمكن الحريم ما سمعوا. حمولي على هالمصيبة، حمولي على عمتي. ما بدك تطلع يا حريمة؟ والله لكسر الباب والله. ولك هسه هيك. حمولي على هالعمة. يضرب البزران بساعته. والله لسوي حرامك مكاحي. يخرب بيته على هالعمة. يا رب استر معنا يا رب. جوان يا كمان يا كلب يا واطي يا كلب. خلي هذا بدر طلع. عندي علم. افردوا هيك. طلع بدر طلع. ما رح اطلع حبيب، ما رح اطلع هلا. انا ابو شهاب وعم بقول لك اطلع. الله وكيلك يا عقيل انت يا الله، يشهد ربي علينا انت يا الله. اطلع بدر اطلع، عيب عليك هيك متخبي مثل الحريمات، اطلع. هلا بيهجموا علي يا عقيل. ما حدا بيهجم عليك وانا حاضر. بأمرك، انا بأمرك بأمرك. مشي معي لشو. بأمرك عقيد بأمرك. معتز، عصام، شرفوا معي كمان انتو اثنين. تفضل صهري. يلا يا شباب كل واحد على شغله، الله معكم. اخ لو كان علي ما بيطلع من بيته غير محمل على قفاه، ما في كلام. والله علقته ماكنة، الله يعينه شو راح يصير فيه. شرفوا شباب شرفوا. يا الله. قولي على قامتي، وين اخذوا الرجال؟ وهات المصحف يحلف لك عليه يا عقيد اني قلت اكثر من 5 مرات يلا قبل ما اطلع على السوق، يلا ويلا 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 ويلا، 5 يلا و3 دستور. هات المصحف يحلف لك عليه، الله وكيلك وكيل السماء والارض يا عقيد. تاني مرة قبل ما تطلع على السطوح من انت وتحت بتروح بتدق على الجيران وبتستأذن منهم قبل ما تطلع، شو سمعت؟ حاضر عقيد بأمرك انا. يلا تيسر. السلام عليكم. خالي يرضاي عليكم، أب بدر لا بقى حدا يقرشه ولا يقرب عليه، خلص انتهينا. يلا اقصدوا الكريم. أمرك خالي. السلام عليكم. روق يا عصام روق، خلص عرضية، هو قال يلا بس بيكونوا هن ما سمعوه، يلا راحت بأرضها.